بلشت شغل بآمن انه اجتهاد، الاجتهاد والنية الصافية له مصير. الواحد يركز بشغله ويسلم امره لله، وبس يقتنع انه النجاح يوم إلك ويوم لغيرك، بتعيش بسلام وبتكبر ثقتك بنفسك اكثر. والحمد لله، شكرا. تعلمت وبآمن كثير انه لما تعترف بنجاح غيرك وتزقف له، الله بيرفعك والناس بتفرح لك كمان. الحمد لله على كل شيء. شكرا وتحية خاصة جدا لمعالي المستشار تركي آل الشيخ على كل جهوده. الله يعطيك الصحة يا أبو ناصر وتضلك بهالهمة. شكرا هيئة الترفيه على هالحفل الضخم يلي جمع نجوم من كل أنحاء العالم. شكرا أستاذ صادق الصباح، لليوم بصرنا 10 سنين. MBC، شاهد، وشكر كبير لكل حدا صوت لي وبيحبني. على قد ما انتم فرحتوا بصالون زهرة فرحتوا لي قلبي هلا. وبهدي هيدي الجائزة كمان لكل فريق عمل صالون زهرة، لرفقاتي وزملائي معتصم النهار اكيد، والمخرج جو براين. شكرا.